رجعنا لكم بفيديو جديد عن هاللعبة اللي بتبيع وبنبيع اشياء وخزنة، في خزنة وكل شي، لكم diamond وكل شي. حنرجع بأول جزء منها، حنرجع نعيد بكريستوف جيمر، قناة كريستوف جيمر. غير صورة روبلوكس هلا حطها، و abonné و like. يلا نبلش بالفيديو. وإذا بتكون part هاو part 1، يعني الجزء الأول part 1، وإذا بتكون part 2 ايه اكتبوا لي بال comment إذا حبيتوها أكثر اللعبة. يعني راح اكتب تحت هيدا انه part 1 كرمال 100,000. يلا افوت ثواني. فتت فتت. راح لاعب فيها لفيت لعندي ثواني. حط انا ايه بعدني جديد فيها. المهم حنلعب كل شي على ال account. المهم بدي افرجيكم شغلة بس. خلينا هلا نفوت كما قلت لكم. راح افوتها، ما معي كتير مصاري، ما معي كتير مصاري. لو معي اكتر مصاري كنت هلا قدرت فتت. هيك بنبلش اللعبة، بعدين بنبلش اكتر. وميرسي على دعمكم الفيديوهات اللي قبل. هلا رجعت رح اعمل كتير فيديوهات وما راح، حتى ما راح اوقف Brawl Stars، راح ارجع Brawl Stars. ماشي حارجع Brawl Stars، حارجع بكل اللعب اعمل فيديو يوتيوب. اعطيني 100 دولار حتى باخذهم كلهم على هنا، يعني ياخذهم كلهم كمان يفيد حاله، يفيد محلي، يصير معه مصاري كتير. ما إذا بتفيد حالك وبتاخذهم كلهم حرام. ممكن ما فيني، خلص اخذ هذا، ما علي إذا أخذه، ما أخذت اثنين أنا، هو ياخذ واحد بس. واحد وارخص هذا يعني فهم ما في. أنا بدي 156، حلو slash 156 هاد. okay 156، هيدي 113 دولار كتير، ها كتير. هي راح احطها. هون برمت اصلا. المهم اذا ما برمت برمت، المهم المهم انه نلعب باللعبة. ما بعرف اذا سامعين، بس رح احط شوي الصوت شوي، حوطيه كرمال المي. خلينا بمحل بدكم نروح نشوف شو عندنا نشتري. انا رايح شوف شو عندهم الناس الباقي اللي بقلب اللعبة تا اشتري من عندهم. خليني فوت على هالمحل بلكي فيه اشياء حلوة. ما فيش حدا يعني، حاطين محل هون ما فيش حدا يعني نشتري، يعني ما فيش حدا يعني يعطينا تا نشتري. خلينا نفوت على هون. لا كتير مصاري، انا جربت هذيك المرة كتير بدها مصاري بدنا نفوت عليها. بدك تجمع كتير مصاري. خليني اشوف شو عنده هيدا. كمان من موجود وين؟ راح اروح لعند هذا المطور مقفل يا مديت لكن مقفل مقفل. ليش مقفلين محلاتهم؟ مش عم بفهم. مين بده يجي يسرق سؤال؟ مقفلين هالمحلات يا زلمة، ما فيش حدا ببيع. وينن وينن وحياة الله وينن؟ مش شايف حدا منهم. خلينا نشوف. وين اللي مطور كمان؟ هيدا كمان مطور هذاك. اوف قصر هيدا اللي مطوره بيت هونيك. انا بس بدي افوت لهون. يقعد ده حقه، هيدا ده حقه كتير غالي هيدا. باري اسمه هيدا البرج تبع باري تبع فرنسا يعني. خلينا هون كيف حدا هونيك عند هيدا الكبير. ما فيش حدا، انا شاكك ما فيش حدا. What? فيش ولا شي تاني ينباع. ما فيش. اوه كم اظن الكار هذا ما بينباع. ما شفت واحد تشتري، بس ما في حدا يعني حيبيعوا. ما بعرف وين اصلا، ما عملنا شي. خليني نشوف انا عندي اللي بدنا نروح كنا محل تبعي نشوف اذا حدا بدهم يشتري شي. اذا حدا بيشتري شي بنطفي الفيديو. هيدي هي اللعبة. خلينا اوف ايوه هيك. يلا ما عندي شي. يلا انطروني part 2. Bye.